يا هذا الزمان الله يكافي شره، بعد كان البرق برقي والخيال خيالي. جر قلبي جر قوس في يد اللي جره، يوم جاز اللحن والراس ما هو خالي، ما يشوف من السما لو كان كبر الذره نايشه، ضيم الزمان وفاق دله غالي، والفراق أكبر مصيبة والجفية مرة تهدم الظن الكبير وتوجع الرجال، مثل ما شفت الجفا في عيونها المحمرة، مثل قولة روح في فالك وأنا في فالي، لا تذكرني ليحرق الزمان بحره، وانس حتى سنترال البيت والجوالي، وانس فزعات توسع خاطرك وتسره يوم تنخان.